ድሕነቶም ክብሉ ሽሞም ዘይገለጹ ወሃብቲ ርእይቶም እተን ድሮናት ዝለቀኦ ድምጺ ብጣዕሚ ረባሽ سلام طعني حبالي كوراتن فتواتن تخطاتلتي مدب سابوان انتاي مسلمون كم تلموده نسع الزحرنا يوم حاصرتن وانا ونزلنا مزينة تحتيزنا لكم مسنالنا نسانا مكتالكم نعدم فلما قندرنا تاتهم نباهم كنبل مرحنة قدما منيستر دكتور أبي حمد أبي كبير شعولت كم زعتو وتقليص نيرتران نتقراين كود عيق حاسبو صنحو وتهدرو وفرين أبي كل لمحراب بزقات أمو كبير كي سراء أب شعولت كم زعتهم مس إيرترا دما زتان مجمار نسعود عرب شمقلنا كم زلاخة تعرسلهم زرزر حبريتا كهلون أيوم أبي كتمام قله زتر آيا درونات دما شعولت فتيران إركبا أبزقو داون توسق حبريتا كهلون أيوم بتمساسالي أبي تقرايز حزلو كوليرا حاويسون جوجل فانو تقصصيرون ابزركبو كبابتات كل الامحراز جمرو حزباو مدرخن قالوت ابيت زيناتات اب ساعتهم حدا كلتن دابلنا نابهم كنقربينا كابهم نصبيو لايك كومنت شير سبسكرايب دغبركم نسنا مكتالكم اسقع فصامه نعدم أبي تقرأي بحمام كوليرا نايساب هيوت كحلف كم زخالة تقاليسو لبدا كوليرا أبي زتفلالي وردتها تقرأي بقلت في معبل كم زلون نموت عصرت حد سباتت أنكي كم زخولن بيرو حلوات عنا تقرأي نبي بيس تقرينيا بزخابو سفح زبال حبريتا تقيسو اللوم أبي بيروت عنا تقرأي أتحوابري مئلا حدقاتات عنا حبرة سبزخونا مبرحتهم حافتو أمها حمام كوليرا بحافشا دارقا أب عصرت وردتها تقرأي كم زترأي حبير اللوم نسو كم زبالو اتلابدا بمواسنتي وردا كل الامحرا وردا واكمرا طابع عبرقلا بيلونا بتقراي زاعتون تخون قدمو أبي كلتا وردتات سامرن سالوان أبي زحلف ورحي ترأيو كم زنبرة تقيسو اللوم اتلابدا بستقبر حكمنا وكتتل مكوزصار تخايلو كان تنبرم دحري عسرا معالتات أبي كالوت وردتات تقراي داقم كر كم زخالة وسيخو تقيسو اللوم دحري عسرا معالتات أبي وردا سيمتي ترأيو الزبلاء تحالافين منشو كابي كم زخونا دما كم زسنعوه وسيخي تقسم كساف حزي اتلابدا كل رياز ترأيلن وردتات أبي زوبا دوب مبرغ ماخلن سمين معرابن زركب عين كبلز تقسى انتخون أبي سمين معراب تقرأي أبي شعات وردتات مالتون أبي زانا لعلي قرارو أسقد سنبلها كتماشران راس اللاسم سيمتن آديابون ببزحي زرقح كم زترأيلو تقيسلون حمام كوليرا فايبرو كوليرا كابز تبحال باكتيريا زمس كم زخونز تقاسة تحابريتم ببزح دما بحلاو منقدي ورقي آبز ريلو كبابتات يسفحفح كم زلو وسيخار ديلو تنكي بزملكت زاقيد زترقاقز انقر كم زيلن آب كبابتات وردا واكمرا كل الامحرا بخامي كل عال كم زخالة حاتيتم زاقيد ملاش كم زي رخبو اي تمروحتم وسيخم يحبرون آب زوبا سمين معراب تقراي وردا سيمتم آب ورق انياتات يزز فحفح زلو حدا سبون مويتو كبل زتقاسة اتسابصاب كاب سامره بزخده والقسبه تلابيعو كخون كم زخل يقمت سمنا ميتاوي بت باكتيريا زتلخفو ملكت زير إلو مخنيات كفتر كم زخل استقاسة اتسابصاب بفتانيو اتي باكتيريا زم حلالف كبل يتقس ما أكلات بمبكالن قدلة صريد دماك عند تنك مخارون ايتم مبرحتو وسيخم يتواصم مسرات التكال جبار سنة حويته مسرت حدوش صوتو عمز بس عندك أنستم نمدقافة بس جبرتو أبركيتو تعواتي مبل عسرت تشعتم شلمات بريمان سولدرنيتي أورد كلتشان إسران حموشتن كم تخونة تقاليسو بريمان سولدرنيتي أورد أبي كلت عمت حدق زي بسنيت كتما برمين زد دالون أبي من كسقاس إفت حونتن زرعونتن بسلطات بعداوي جزعتن نزرهم أبي مرقاس الديمقراسن سبعوي مسلاتن أبركيتو نزعرفو تكالات كونه والكسبات زوحب مخوان تتعيسلهم مسراتي التكال جبار السنة حويت زخونة مسرت حدش أبي تقرأي زقاتمه كبير كوينات صعبو صوتاو متقعتي زبس حندك أنستيو زحاوي علو تكال بمكفاته حقاز بمقربه مرداتها بمسنات الدمسي بمخوان زبركتتو عبركتم نزش اللمات كم زبقعه عدالو تقتش اللمات أفريتهم اللوم أبوان كوينات تقرأي عامس دك أنستيو كم مسارح كوينات متقامن جملاوي مقساسه كم زنبرز قلسو اتو عدالوتي تعواتي تقتش اللمات زخونة مسرت حدش نتندك أنستيو وحسبوتا
بمدلو سنة البنا حجز بمقبرن ቁጠባው ዓቅመን ከጎልበተ ሩኡይ አበርክቶ ከምዛ በርከተት ተገሊጹሎም አበ 1988 አቆጻጸራ ምዕራባውያን ነበር ፕሬዝዳንት ደቡብ አፍሪካ ነብሴር ኔልሰን ማንዴላ በዓልተ ቤቶም ዊኒ ማንዴላ ስርዓት አፓርታይድ አበ መቅላስ በዘበርክቶ ሰፊሕ ተጋድሎም ፈላሜቲ ተሸላሚት ብሬመን ሶደርኒቲ አዋርድ ከምዝ ነበር ኤላ ዌብሳይት ጀርመናዊ ከተማ ብሬመን ጸብጽቡሎም ጉጅለ ፋኖ አበዝ ተቆጻጽሮም ከባብታት ህዝባው መድረካት እንዳዳለው ምስ ህዝቡ እንዳመኸረ ይርከም በተቃራኒው ስርዓት ብልጽግና ተወሳኺ ሰራዊት ናብ ክልል አምሓራ የስፍር ከም ዘሎ ተጠሪጽሎም በፍላይ በርከዝ ዝበሎ ተተኮስቲ አጽዋራት ሓዊሱም ካብ ቀሊል እስካዕ ከቢድ አጽዋራት ናብ ክልል አምሓራ የግዕዝ ከም ዘሎ እዩ ዝተጠቀሰም ኣብ ልዕሊ ትግራይ ኾነ ኤርትራ ኩናት ክውልዕ ከም ዝኽእል ክንገረሉ ጸንሐ መሪሕነት ቀዳማይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አሕመድ ኣብ ክልል አምሓራ ኣብ ዝቅንያት በፍላይ ኣብ ግንባር ሰሜን ወሎ ንዝገጠሞ ከቢድ ወተሓድራው ከይሰረም ናብ ኤርትራን ትግራይን ገጹ ተሊሙ ወዝነበረ ናይ ወተሓድራው ወፍሪም ዳግም ንክሓስበሉ ከም ዝተገደደ እንዳተገለጸ ይርከብ በፍላይ ንሓይልታት ጉጅለ ፋኖ ሸፋቱ ብምባል ብምንዓቅ ዝፍለጥ መሪሕነት ቀዳማይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አሕመድ በዞም ሸፋቱ ክብል ከናዓቆም ዝተረአዩ ሰራዊት ከቢድ ዝተባለ ወተሓድራው ኪሳራ ምግልባብ መጀመሩ ሲዕቡም ብወገን ህዝቢ ኣብ ዓይኒ ጥርጣረ ከኣቱ ከይልዩ በፍላይ ድማ ድሕሪ ግድብ ህዳሴ ኢትዮጵያ ናብ ዓሰብ ዝበል ሰፊሕ ናይ ፕሮፓጋንዳ ወፍሪ ብምንዛሕ ህዝቢ ከልዓል ክፍትን ዝሞከረ መሪሕነት ቀዳማይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አሕመድ ይኹን እምበር ኣብ ክልል አምሓራ ኣብ ውሽጢ ሓደ ሰሙን ዝተረኣየ ወተሓድራው ኪሳራ ንጉጅለ ፋኖ ዘንበርክኽና ከመቢልና ናብ ኤርትራ ክነምርሕ ዓሰብ ክነምልስ ዝብል ጥርጣረ بوغان دقفت سرعة بلسقنا انكي ترفا كرأه تجميرلهم نزي سقعات زي نمفتح الزخال السفح والتحادر وفرين ناب كل الامحرة هائلو الجمرة مريحنة قدماء منستر دكتور عبي احمد كابكي سارا وزعي كم توزخ الواتحادر وعاوت كم زي لتقصو اكال الدمام بزحات خوينا ميركبهم مرحنة قدماء منستر دكتور عبي احمد وررناكم اطفاناكم بمباله ايرتراوينن منغست ايرتران كشغل زقانيو بروباغاندا وفرم وصيت كم صلو دحر زي مقالو غصونا بدبلوماسيو وفرتاتن عرقن كم زمرح እንዳተገለጸ ይርከም በፍላይ ህዝብ ወጽ ዘሎ حبريتا كم زملاخته قدماء منستر دكتور عبي احمد بمنغدي ንጉሳው سعود عرب مس ايرتران مزታይ ጻርታት ይገብር كم ዘሎ እዩ ዝተገለጸ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ወራር ክፍጽም ከም ዝኽእል በሰፊሑ ክጠቅስ ጸንሐ መሪሕነት ቀዳማይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አሕመድ በወገን ኤርትራ ድምብርጽ ዝብል ነገር ብዘይምር አዩ ናብ ዲፕሎማሲያዊ ጻርታት ከኣቱ ይግደድ ከም ዘሎ እዩ ዝተጠቀሰ በፍላይ ንዝሓለፈ 5 ዓመታት ተለማሚጽናና የአኽልና ክብል ክፍክር ዝተሰምዐ ቀዳማይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አሕመድ አስመራ ነንሕድሕድ ዝወሃቡ መግለጽታት ትርር ዝበለ ግብረ መልሲ ብምሓባ አዲስ አበባ ውሳነ ክትቀይር ትግደድ ከም ዘላ ተጠቂሱሉ በፍላይ ፊልድ ማርሻል ብርሃኑ ጁላ ኣብ 2018 ኩናት ክህሉ ከም ዝኽእል ናብ ቀይሕ ባሕር كنأتو سنة نقل تدالو حيلتات بحر إثيوبيا زبل سفحتين نايم فرح بروباغندا كزرجح مصرهم تذكر يوم يخون برحزي دبلوماتيات تزرجح وزلو حبريتا كم زملاختهم منغستي إثيوبيا بمنغدي سعود عرب نابزته كمص زخللو بايتا نمفطر صاحي يقبر كم زلو زت تقسم كم زفلت فصام غدايات امباسي ايرترا بإثيوبيا زخون امباسادر بينيام برح اوشت 1 مليون عمت كون تخونم اب غداي لوعلاونتنا مزخون يكون اكل ايكن ذاتينا كبل ترر زبله ملاش اب 4 كيلو خوينو ملاش محابو زذكر يوم كابه كتما مقاله زبصحنا حبريتا ناباخم كنبل ابه كتما مقاله قدم كلته معلت ابلو ناي درونات منقساس يرأ كم زلو بمثل استحجز حبريتا እንዳተንጸባረቁ ይርከቡ በርገጽህ አፍተ መስለ ዝረያ ድሮን ዝመስላ ነፈርትም ሰላማዊ ነፈርት ኮና ከም ዝኸላስ ተጠቀሰ እንትኸውን ይኹን በር ስጋት ኩናት አንጸራይ ወዝር ከህዝብ ትግራይ ነተን ድሮናት ይኹና ነፈርት ዘይተፈለጣ አበ ከተማ መቀለም በበዝሕ ዝሕንበባ ዘለዋ ነፈርቲ ሻቁለት ፈጢሩሉ ከም
ከም ዝርከብ ተጠቂሱሎም ካብዚ ብምብጋስ ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይ ኣድላይ ዝተብሃለ መረዳእታ ብምቕራብ ንህዝቢ ከረጋግጽ ዝኽእል መብርሂ ክህብ ከም ዝግባእ ተጠቂሱሎም ይኹን እምበር ህዝቢ ከተማ መቐለ ኣብ ሰማያት ከተማ መቐለ ድምፀን ኣዝየን ብዝርብሻ መልክዑ ዝንቀሳቐሳ ዘለዋ ነፈርቲ ይኹና ድሮናት ዘይተነጽራ ተንቀሳቐስቲ በረርቲ ስጋት ፈጢርዎም ከም ዝርከብ እንዳገለጹ ይርከቡ ምዝ ጉዳይ ተታሒዙ ጭቡጥ መረዳእታ ዋላ እኳ እንተዘይኮነ ኣብ ከተማ መቐለ ዝረኣያ ዘለዋ ነፈርቲ መንገዲ ኣየር ኖርዘርን ስታር ዝጀመሩን ናይ ልምምድ ነፈርቲ ክኾና ከም ዝኽእላ ገምቶም ኣንጸባሪቖም ይርከቡ ሚድያና ኣብዚ ጉዳይ ኣድላይ ምጽራይ ብምግባር ናባኹም ዝርዝር ሓበሬታ ከም ትልሙድ ከብል ምዃኑ እንዳገለጽና ንሎሚ ዘዳለናይ ሓበሬታ ኣብዚ ኣፍጨና